صباح الخير يا جماعة، عاملين ايه النهاردة؟ انا جاية وانا بصوا يعني قبل ما اقعد هنا وانا مأكدة على نفسي ان مش هتكلم على قد ايه انا متضايقة ان الدراسة رجعت. وقد ايه انا متضايقة ان الاجازة خلصت ومسلسلاتي هتعمل فيها ايه، وان احنا فجأة دخلنا في الامتحانات من غير ما نحس، وان شهر 2 بدأ وانا ما كنتش عايزاه يبدأ بصراحة لان هو معناه مذاكرة. ويعني انا واعدة نفسي ان الحاجات دي مش هنتكلم فيها النهاردة. فندخل في الفيديو على طول من غير ايه ما نقعد البؤس الكتير، علشان ايه الفيديو ده انا عاملاه عشان اشجعني واشجعكم. انا حاسه ان انا خلاص بقى اللي هو لا لا مش معقول. بصوا بقى، ندخل في الموضوع على طول. انا كاتبه هنا الحاجات اللي هنتكلم فيها في الفيديو ده علشان ما افضلش الف وادور وارغي في حاجات بلا هدف. وكالعاده هتلاقوا في الديسكربشن بوكس انا مقسمه انا قايله ايه فين، عشان الفتره اللي فاتت جالي كميه اسئله عن المذاكره والفتره دي مش طبيعيه، وهجاوب على حاجات كتير قوي النهارده، فيبقى في رغي كتير. فلو انتم ما عندكوش وقت ان انتوا تسمعوا الرغي او مش عايزين تسمعوا الرغي، هتلاقوا في الديسكربشن بوكس كل يعني الوقت قدامه انا جاوبت على انهي سؤال او اتكلمت في ايه او عملت ايه، علشان الناس اللي مش عايزه تقعد تستحملني طول الفيديو. هنتكلم النهارده، هكلمكم عن ازاي ناوي ارجع لمود المذاكره، او يعني متوقعه ان ممكن يعني يمكن الحاجات دي تنفع. ازاي هكلم النهارده الماده، يعني دايما في ماده كده احنا ماسكينها في الفيديو. كلمتكم كل المرات اللي فاتت عن مواد كلها عباره عن معلومات واحنا بنحل عليها، مثلا بيولوجي، عربي، المواد الادبيه كلها. انا مش ادبي بس كلهم بيبقوا نفس النمط برضو، اللي هو معلومات وبنحل عليها، فبيبقى لهم طريقه مذاكره ومراجعه معينه. بس في مادتين يعني الماس والفيزيكس دول اللي بيبقوا اكتر على جانب الحل ومسائل وكده، فدول بيبقى لهم طريقه مختلفه خالص. يعني النهارده هنتكلم شويه عن الماس، ده اللي هيبقى الماده اللي معانا النهارده. نبدا بقى باول حاجه، ازاي ناويه ارجع لمود المذاكره. بصوا، انا اللي قررت ان انا اعمله، انا مش هقدر فجاه اصدم نفسي بحقيقه ان انا كنتش بعمل اي حاجه في اليوم، وحتى لو بعمل حاجات مفيده حاجه ملهاش علاقه بالدراسه، وفجاه ادخل في مود ان انا بشوف كذا حصه في اليوم وبعمل كذا حاجه وكده. لا يعني مش هقدر، ايه الصدمه دي؟ فقررت ان انا هعمل ايه، هختار ماده همسكها وابدا اذاكر فيها شويه شويه لحد ما نبدا ندخل في المود، وعلى الاسبوع الجاي ابدا ادخل بقى بقيه المواد. الماده اللي اخترتها هتكون الماس، لان بصوا الماس مادتي المفضله، وانا عارفه ناس كتير بتكرهها وبالنسبه لها ده هيبقى صدمه، بس طول عمره مادتي المفضله. والكارثه يا جماعه ان في فرق بين ان انا ما بعرفش احل في اي ماده وكل المواد واقعه فيها، بس بيبقى عندي الماده بتاعتي اللي انا بحبها واللي بنعرف نحل فيها والدنيا ماشيه، فخلاص يعني الدنيا كده اهو. انما فكره ان انا واقعه في الماس دي كارثه، لان انا كده حرفيا ببقى حاسه ان الدنيا كلها بايظه. ما كنتش بذاكره بصراحه، وكان الحصص الاونلاين كانت بتخلي ما فيش رقابه قوي على الهوم ورك، فما كنتش بعمل حاجه ولا كنت بحل ولا كنت بعمل اي حاجه. فالخطه ان انا همسك الحصص القديمه والحصص اللي انا مرقماها في كل الفروع اللي هم اكتر من 10 على الاقل، واقعد اشوفهم وابدا احل. فدي الخطه الاساسيه. في نظريتين بقى، ان انا ابدا بالفروع، طبعا الماس بيبقى فيه فروع كتير قوي، ابدا بالفروع اللي هي السهله الصغيره اللي هتخلص بسرعه وتدخلني في المود، ولا ابدا بالفروع الصعبه علشان تخلص قبل ما ندخل في بقيه المواد التانية بقى وتبدا الدنيا تتزحم. لسه مش عارفه، بس انا اظن ان انا ممكن ابدا بفرعين مع بعض. امسك مثلا حاجه زي الالجبرا كانت اخر حاجه خدناها، والسنه دي الكلام كله عن الفانكشنز وانا بكرهها، مع ان طول عمري الالجبرا ده اكتر فرع بحبه على فكره، بس عشان انا كنت واقعه فيها خالص ومش بحل فيها خالص، انا فعلا مش عارفه فيها حاجه. فغالبا هبدا بالالجبرا اللي هي الجبر، ومعاها حاجه زي التريجنومتري مثلا، ده سهل كده وصغير ولطيف يعني. التريجنومتري ده اللي هو حساب المثلثات، تمام؟ فدول يعني ده صغير وسهل وبيخلص كده، فغالبا هبدا بالاثنين دول. ممكن نبدا ندخل حاجه زي الكالكولس. الكالكولس اللي هو حساب التفاضل والتكامل. بصوا، هو انا كنت بعرف احل فيه، بس في مشكله واحده بس، ان هو مش اجمل حاجه لما بيبدا يلف ويدور في الاسئله. يعني في فروع في الماس اللي هو يعني ممكن يبدا يلف ويدور وتلاقي ان الدنيا ماشيه، ده بقى يعني فعلا الاسئله بتتعقد لليفل ان مستحيل تتحل، فبرضه ما بحبهاش، وده تقريبا اهم حاجه هنعملها. بصوا انا عماله الغي، بس بجد عايزه اوضح كل حاجه علشان ابقى ضامنه ان يعني لو حد عنده سؤال خلاص تجاوب. الحته بتاعت ازاي بذاكر الماس دي هندخل لها خلال الفيديو مش دلوقتي. ازاي نقسم المراجعه بتاعتنا، هسيب لكم في الاي وفي الديسكربشن بوكس لينك فيديو كنت عاملاه ازاي نلم المنهج في الاخر، اتكلمت فيه عن الموضوع ده، يعني ازاي نراجع لو معانا شهر او اسبوعين او يومين حتى عادي. بالنسبه بقى لبقيه المواد، انا من اول الاسبوع الجاي هبدا امشي مع المدرسين بقى. يعني المدرس النهارده راجع شابتر كامل او راجع 3 دروس، خلاص اقعد اذاكرهم مع الحصه وكده، همشي بقى مع المدرسين في بقيه المواد. دلوقتي انا هحاول اقوم انزل حصص الماس، حتى لو ما بداتش مذاكره النهارده وبدات بكره تبقى الحصص موجوده، وممكن انقلها على اللابتوب عشان اتفرج من هناك، علشان اكيد ابقى بوصل لكم بتليفوني يعني. فهحاول انزلهم وربنا يستر. لو لقيت نفسي رافضه تماما ان انا اذاكر، هبدا بالتريج علشان هو اسهل حاجه واصغر حاجه، بعيدا عن السهوله يا جماعه، هو اصغر حاجه دايما بتخلص. ولو لقيت نفسي في المود بقى وفجاه اتشجعت من حيث لا ادري، هبدا بالالجبرا. كفايه كده رغي، كفايه قوي يعني.
ويلا بينا ندخل في المذاكره ونشوف هنعمل ايه، وربنا يستر يا رب علشان انا مش مطمنه وحاسه ان شويه الحاجات اللي كنت عارفاها في الماس اتنست، هنشوف. يلا بينا. What do I have to say to keep you by my side? Heart is starting to liquefy. Need you here to tell me that I'll be okay. يا جماعة والله أنا كنت بحب الفرع ده قوي. ايه ده؟ أنا حاسة بغرابة، بس مش ممسوحة قوي بصراحة، بس يعني لو أنا بقرأ كده بدأت أفتكر شوية. بس الفكرة إن قبل ما الدراسة تقف ده أساسا أنا كنت اوريدي نسيته يعني لحد ما، عشان كنا واخدينه من أول السنة خالص. بس يعني أظن التراج هتبقى سهلة، هي كلها على بعضها درسين أصلا، يعني هي الشرح كله الصفحتين دول وخلاص، يعني هي كده خلصت، فهي ممكن تخلص النهاردة أساسا. انا بقى وانا يعني في المراجعات وكده، الاسئله اللي هي المشهوره قوي اللي هو اول مثل التافه ده لازم اجرب احله مره عشان اشوف انا هعرف احله اصلا ولا لا، عشان لو انا ناسيه خالص يبقى ابسط الاسئله دي مش هعرف احلها، لو عرفت احلها يبقى تمام يعني، واكمل قراءه اسئله برضه. Maybe one, loving two, and now it's 3 a.m. Thinking what if it's you and me at the end, and maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Having my own conversations, hoping you will come and save me. Know that you're coming back home in the morning. I hope that you're coming back home. Look at you, eyes as soft as that ocean blue. Falling in, learn to swim like I never knew. I see it now, that everything will be okay. With no small doses, smell of rose. النهارده تاني يوم، يعني النهارده 3/2، النهارده الاربع، وامبارح بعد اللي صورته لكم ما عملتش اي حاجه تانية ليها علاقه بالمذاكره، ما كنتش عايزه ولا قادره ولا اي حاجه، وما رضيتش اضغط على نفسي قوي، اول مره اذاكر بقالي شهر يعني وكده، فمش ازمه. بس النهارده هحاول اشوف اي فيديوز بقى، انا ما شفتش كده حاجه امبارح حتى لو مش كتير، انا هحاول اقعد احل مع الفيديو يعني علشان ابقى بستفيد منه، مش زي الهبل اللي كنت بعمله في خلال الترم يعني. بس هشوف يعني، مش عارفه لسه برضه، بس الاكيد ان انا هحاول اخلص كل المذاكره في فتره الصبح، علشان اول ما بنبدا ندخل في بالليل المذاكره في العادي بتبقى اصعب، فمع كل الحاجات اللي بتحصل دي وان انا اصلا مش عايزه يعني، او بحاول اتهرب، فهحاول انجز على قد ما اقدر في فتره الصبح. وبرضه انا هخليني في الماس، مش عارفه هخليني في فرع التريج ولا لا، بس غالبا هخليني فيه، بحيث فعلا ابقى حل عليه كويس ويخلص كله، بس اللي هو مش مجرد ان انا قرأت الفرع، لان انا بقيت بحل عليه احسن، او بقيت بعرف اكتر في الاسئله الصعبه مثلا، او الاسئله اللي مش مباشره. بس برضو ستيل ممكن اغير رايي اول ما اقعد، فهنشوف هعمل ايه يعني، هنشوف الموضوع ده. جماعة تقريبا كده والله اعلم انا ما نزلتش ولا فيديو تريج، انا ما اعرفش ايه اللي حصل ده، فانا مش عارفه، ممكن افتح بقى الجبرا او اروح انزل فيديو تريج، لان دي الحاجه اللي انا كنت داخله على اساس بقى ان انا هفتحها يعني. بصوا انا نزلت دلوقتي 3 مراجعات تريج، او هي مراجعه تريج كانت متقسمه على 3 بارتس يعني، فهي بصوا بارت 1 43 دقيقه، وانا ببقى مسرعاه، فقولوا ياخد مثلا نص ساعه او اقل شويه، فده ممكن اشوفه دلوقتي. بارت 2 بصراحه ساعه، ما اظنش ان انا هبداه، بس ممكن ابداه بالليل مثلا، مش عارفه، بس انا هخليني الكام يوم دول في التريج والممكن جيومتري مثلا، الحاجات السهله دي، لحد ما ادخل في المود ان انا
بعد حوالي نص ساعه كده من الحصه الاسئله بدات تبقى اصعب بكتير، وانا برضو بدات بقى عارفين اللي هو انا بدات ابقى مش مستوعبه، او ان هو كل شويه احتاج اعيد الحاجه اللي عدوا عشان سرحت وما بقتش مركزه او ما بقتش فاهمه. فقررت اقفل. مش ازمه يعني. انا كنت بحل مع المستر شويه، بس غالبا خلال اليوم على مدار اليوم ما اظنش انا هعرف اصور لكم تاني، بيبقى على تليفوني، بس غالبا هحاول اشوف الفيديوز حتى لو انا مش قاعده بحل مع المستر. بس اظن ده هيدخلني في المود اكتر، لان انا يعني مش عايزه اضغط على نفسي اكتر من كده، وان انا اشوف الفيديو على تليفوني وانا بعمل اي حاجه دي مش حاجه صعبه قوي، على عكس ان انا اقعد واشغله واقعد احل مع المستر وكده. فلحد ما اقدر ارجع للمود اكتر انا هخليني في الموبايل وان انا ماسكه عادي، يعني مش ما اظنش ان انا هقعد تاني النهارده. بس اللي هعمله النهارده ان انا هشوف بقى موضوع الحصص الفيزيكس اللي بدات تنزل والمراجعات بتاعه البايو، علشان ابدا بقى اشوف بقيه المواد هيحصل فيها ايه. يعني زي ما شفتوا بقى انا كده يعني اكتر حاجه بعملها في مراجعه الماث بالذات، انا حاليا لسه بحاول، يعني في مثلا حاجه زي الالجبرا او الجبر دي انا لسه هبقى محتاجه اذاكر حاجات فعليا في المنهج. انما بقى بالنسبه لجزء المراجعه انا اللي هعمله ان انا بس بحل وبشوف المستر بيحل ازاي. يعني انا مش هفتح فيديوز شرح، انا هفتح فيديوز حل، شوف المستر بيحل ازاي الاسئله الصعبه احل معاه كده يعني. ودي فكره الماث في العادي اصلا كل مذاكرته حل، بس يعني فعلا في المراجعات انا مش بقعد يعني مش بمسك بقى نوع معين من الاسئله ونحل عليه 100,000 سؤال، ان احنا مش خلال الترم، لا يعني سؤالين 3 من كل نوع علشان ابقى بعرف احل كله قبل بقى ما ابدا ادخل في الامتحانات اللي هي ان احنا نحل امتحانات شامله بقى. بس انا حاليا لسه براجع الفروع علشان ما كنتش مذاكراها كويس زي ما قلت لكم، وبعدين بقى يعني حل الامتحانات ده طبعا اهم حاجه خالص، بس بتبقى في الاخر اكتر، او في اللي هو اخر اسبوع بقى واحنا رايحين الامتحان او كده، اخر اسبوع قبل الامتحان يعني. ف بس دي تقريبا اهم حاجه بعملها في مراجعه الماث. طيب يا جماعه انا كده خلصت النهارده، اتمنى يكون الفيديو فاتكم باي شكل او شجعكم او حسسكم ان خلاص بقى كده اللي المفروض نرجع، ويشجعكم ان انتوا تبداوا بقى تاني. وده اللي انا عملته علشان احاول ارجع اول كام مره. انا لسه مش في المود 100% طبعا، بس هحاول بقى انتظم بقى على فيديوز ستادي وذ مي وارجع اشوف الحاجات دي تاني علشان ابدا ادخل في المود اكتر. كنت لسه ببعت للاسيستنت بتاع مستر البايو علشان اخد حصص المراجعه وكده والحاجات دي تتفتح عشان نبدا بقى نرجع المواد حاجه حاجه. وبس كده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم وفاتكم. لو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير لاصحابكم عشان نقدر نوصل اكبر عدد ممكن من الناس. سبسكرايب او اشتراك في القناه وفعلوا الجرس عشان يجيلكم كل الفيديوز الجايه. فولو على فيسبوك وانستجرام، هسيب لكم اللينكس في الديسكربشن بوكس، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.